تحذير أصحاب المشاريع، هذا الفيديو لك وشوف شنو صار مع منصة ماي سبيس. والكل مهتم بالدعاية والتسويق وقاعد يسوق حق مشروعه، بس ما يدري شنو أول منصة استخدمت بالسوشيال ميديا. وفي سنة 2003 أطلقت منصة ماي سبيس ثقافة جديدة واخترعت السوشيال ميديا لأصحاب المشاريع ورواد الأعمال. وفي سنة 2005 منصة ماي سبيس كانت تضيف يوميا أكثر من 150 ألف مستخدم، وقيمتها وصلت ل 12 مليار دولار. وجت الضربة القاضية من شركة فيسبوك، وعقبها انتهى شيء اسمه ماي سبيس. والصدمة الكبرى كانت قيمة الشركة 12 مليار دولار وانباعت بس ب35 مليون. والحلو بالدرس، مهما كنت قوي بالسوق وحوت السوق، انتبه وابتكر عشان تكون مستمر بالنجاح. ورسالتي هذه واضحة حق أصحاب المشاريع، وانتبهوا بعد.